هتكلم هتكلم عن حد درويش أو المجذوب. أوضح بس الفكرة الأول. ده واحد درويش أو مجذوب. المجذوب ده ليه بقى مجذوب؟ المجذوب اللي هو بيروح المقامات أو الضريح أو الأضرحة والكلام ده كله، عن قصة واحد في أنثى في حياته فقدها، فبقى كان شخص طبيعي بعد كده بقى مجذوب. الواحدة ديت ممكن تكون حبيبته، ممكن تكون أمه، ممكن تكون أخته. فقال إيه؟ بيقول على قد دمعي جوه مني بكيت، على قد عمري غصب عني حكيت. أيوة الخطاوة قصيرة لكني كملت ومشيت. تاهت حروفي جوه بحر الذكريات. شفت اللي مدفون في التراب عايش، واللي صاحي وقاعد قدامي مات. القلم يا نجمة، القلم يا نجمة بقى سلم حامي على الورق، والزرع رايح للسما عامل سبق، عمال يشد جذوره منها. ما هي من زمان سايباه، هي من زمان سايباه ويضلل على البشر، في النهاية بينحرق. أنا كنت بكذب، أنا كنت بكذب لما قلت الشعر ده مني. الشعر ده مش مني، ما كانش مني. الشعر كان كاسك وشربته بالغلط، ما كانش ابدا ملعبي. صدقت انك مذهبي. انا درويش ودرويش انا، وانت اللي كنت الملهمه لحبة عبط. الشعر كان كاسك شربته بالغلط. يا رزان انا ضيعت عمري وشلت كل اللي املكه فوق الكتاف، وشديت رحالي للمقام. مدد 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 يا حب بيتولد، يا جنتي، يا شمس خارجه من عيونك ضحكتي. حطيت رحالي فوق حضرتك زي واعتكاف، وقعدت ارتل كلمتك واعلي صوتي، والشجر بينزف ورق والكل خاف. يلا اخرجي، يلا اخرجي، مدي ايدك من السما جوه الغويط. خرجي منك انا، عرفيهم ان حبي ليكي كان صريح، مش مجرد واحد بيزور ضريح. انت ليه ما بتخرجيش؟ انت ليه ما بتلمسيش قلبي اللي بات علشان يعيش؟ ده انا درويش وخلاص هكسر قبرك، وكمان هولع في الضريح. ده لو لقيت اصلا ضريح. شيء مش مريح يا مبتدئ، شيء مش مريح انك تخبي في الهوا حلم السنين، وانك تقول كل الكلام من غير ما تنطق حتى الشفتين. ده انا اللي هبني مقام علشان يقولوا من الهوا كان عايش عبيط ومات عبيط. لا، انا كنت عايش درويش ومت من مفيش. سلام. صح لسانك يا سمسم، كفو منك. ايه رأيكم يا جماعة بما انه بيقول انا ما بعرفش اقول؟